السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر العجينه المكسره لا بات بريزي بدون زبده، وغادي نصاوب بها ان شاء الله كيش بالدجاج والبوارو. Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui je vais préparer la pâte brisée sans matière grasse, avec laquelle je vais préparer une quiche au blanc de poulet et au poireau. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. بالنسبة للمكونات غادي نحتاجو 275 غرام الفرينة، 125 غرام الياغورت الطبيعي هذا هو اللي كيعوض الزبدة، جوج البيضات، اعشاب منسمة زدت معها حبة حلاوة والزعتر وشوية ديال الملح. ندير واحد الحفرة في الفرينة، ندير فيها جميع المكونات ونحاول نجمع العجينة بلا ما ندلكهاش. Je vais mettre un petit trou dans ma farine, je vais mettre tous les ingrédients, je vais essayer de former une boule sans trop travailler la pâte. Je vais la mettre dans un film alimentaire, je vais la poser au frigo pendant 1 heure. نديرها في بلاستيك غذائي ونحطها في الثلاجة لمدة ساعة. في هذا الأثناء نوجد الحشوة. Je vais préparer la garniture. نحتاج البوارو والصدر ديال الدجاج، le poireau et le blanc de poulet، معلقة ديال الزبدة وشوية الزيت. Dans une poêle, je vais mettre le beurre et l'huile, le poireau et le blanc de poulet. نوضع البوارو في المقلاة، نضيف ليه الدجاج ومن بعد التوابل. Je mélange un peu et je rajoute les épices. Le sel, الملح، le poivre، الإبزار، سكنجبير، الجنجبر، كركمة et le persil. نضيف المعدنوس، نحرك مزيان، نغطي المقلاة ديالي ونخليه يطيب على عافية مهيلة. مرة نحرك الحشوة ديالي. Je mélange de temps en temps et à la fin je rajoute le thym. ملي يطيب ليا الدجاج نزيد ليه الزعتر ونطفي عليه العافية. هنا وجدت الخضر باش ندير الصوبة اللي غادي ترافق الكيش. Je vais préparer le fond de tarte. Avec le rouleau, je vais aplatir. ما نتردوش نضيفوا شويه ديال الفرينه الا كانت كتلصق لينا شويه. نقطع شرائح باش نزين لاكيش. Je vais couper des bandes pour la déco.
ندهن المول بالزبدة. Je badigeonne mon moule et je mets le fond de tarte. Je vais le mettre, je vais d'abord le piquer avec la fourchette. غادي نتكو بالفرشيط ونديرو في الفران لمدة 10 ديال الدقائق باش نشف ليا العجينة من الفوق. Je vais le mettre au four pendant 10 minutes. On a la garniture déjà prête, donc نكمل نوجد لي بون ديالي. بما ان الحشوه طايبه، هذا علاش كنديروا هذيك العجينه طيب، ماشي طيب ولكن دير نص طياب في الفران 10 دقائق. العجينه ديالي هي نشفات من الفوق، غادي ندير عليها الحشوه. Je mets ma garniture sur la pâte. Et je vais préparer un mélange. غادي نحضر واحد الخليط اللي غادي نديرو فوق الدجاج، الفرماج، لو فروماج، هنا نقدر ندير كاس ديال الحليب، كاس العنبه الحليب. انا درت لا كريم فريش. On peut bien remplacer la crème fraîche par le lait, un verre de lait. وغادي نحتاج 2 البيضات كاملين وبياض ديال وحده، والصفر غادي نحتفظ به باش ندهبها من الفوق. Je vais utiliser 2 œufs entiers et le blanc de la troisième. Le jaune, je vais badigeonner ma quiche. Je rajoute le sel et le poivre. نضيف الملح والبزار. Je mélange bien et je vais le mettre sur la garniture. نخلطو مزيان ونديرو فوق الحشوه. ومن بعد ندير الشرائح ديالي. هنا من طبيعه الحال نتوما والذوق ديالكم تقدروا ديروا اللي بغيتوا بهاد الشرائح. تقدروا ديروا وحده هكا في الطول وحده فوق منها في العرض. Et avec les bandes, vous pouvez faire ce que vous voulez à votre imagination. هاد الكيش بلا زبده صراحه كيجي رائع، المذاق ديالو رائع. ما غاديش نشكرو لكم، طبقوا وردوا عليا الخبار. بطبيعه الحال في المجموعه ديالنا احلى لما جو كوب لي زيكستريميتي. نقطع هذوك ديك العجينه اللي بقات عندي. Et j'utilise le jaune pour la dorure. هنا غادي ندهن دوك الشرائح
بالصفر اللي خليت. ومن بعد غادي نزينها بحبات السمسم والزنجلان والحبة السوداء. Là je vais faire le nigel et les graines de sésame. هنا وجدت الفران على 180 درجة، نخليها حتى تحمر. J'ai préchauffé le four à 180 degrés. العجينه من طبيعه الحال اللي كتبقى ليا كنحتفظ بها في المجمد، حتى نبغي ندير بها دي بتي طارت ولا. Voilà, ma quiche est prête avec la soupe. C'est juste des légumes et l'huile d'olive et un peu de poivre et sel. الصوبه ديالي وجدتها غير بالخضار، طحنتها بالماء ديالها وزدت عليها زيت العود، شويه الملحه، شويه البزار. كنتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.